سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم راني جاتكم بوصفه هي الاغلب يعرفوها، بصح معليش انا حبيت نوريها لكم بطريقتي، وطريقتي سهله ماهله. اللي مبتدئه راح تعرف طيبها، اللي مش مبتدئه راح تعرفها. المهم كما راكم تشوفوا هي وصفة اللوبيا اكسبريس. ليه الطيب 45 دقيقة وراكي مطيبتها، ما تكوني ماكش منفختيها من قبل، نورمال راح تنوضي وتطيبيها وتوجد لك. اول حاجه واش ديري كميه اللوبيا اللي تحتاجيها ولا اللي تولي من العائله تاعك، ديريها في قبل تنقيها من كاش حجر كاش حاجه، ومن بعد تغسليها وتحطيها هكا في كاش طبسي كاش حاجه، وديري عليها الماء سخون وغطيها وخليها مدة 10 دقائق هكاك. راح تتنفخ لك هذيك اللوبيا، ومن بعدها راح يولي الشكل تاعها كما راكم تشوفوا، يجي الحبات تحسيها كانها كما نقولوا تعجرت. هذيك تعرفيها راها واجده، واي نوع تاع لوبيا راح تطبقي عليه هذه وراح تنجح لك. اول حاجه شو ندير، راح نديرها في لاكوكوط نتاعي عادي، ونح ندير عليها كما انا اليوم هذه الكميه اللي درتها توكل 6 افراد. درت عليها 2 روات الماء كما راكم تشوفوا في الماء يغلي، ماذا بكم يغلي كما راكم تشوفوا انايا الماء درت عليها 2 رواتل، ولازم يكون يغلي البنات. راني نعاود نقول لكم، وكما راكم شفتوا راني وصلت عاد هذوك الحبيبات في اللاكوكوط. كما راكم تشوفوا راح نحطها فوق النار ونخلي عليها تتقالب. اكيد راح تطلق واحده الرغوه، هذيك الرغوه كامل نحوها، ومن بعدها راح نوريكم كيف راح نطيبوها. حاجه سهله كما راكم تشوفوا هنايا. بعد ما بدات تغلي بدات تربي في هذيك الرغوه، هذيك الرغوه البيضاء لازم تنحوها. وعلاه؟ لانه هذه الرغوه اذا خليتيها راح تفسد لك بنه تاع اللوبيا تاعك، وراح تفسد لك اللون تاعها. مالا لازم تنحيها، اللي مش موافقه تنحى. اما المبتدئه هاني قلت لك كما راكم تشوفوا نحيت كامل هذيك الرغوه ما تعطينيش كاع هذاك الجو اللي مش مليح. كما راكم تشوفوا واش نحتاجو باش نطيبوها. نحتاجو 2 مغارف كبار تاع طماطيش مصبره، كما قلت لكم 2 مغارف كبار طماطيش مصبره، ونحتاجو 5 مغارف كبار تاع زيت. انتي اذا كنتي تطيبي بزيت زيتون من الافضل ومن الاحسن، اذا كنتي ديري زيت العادي عادي ثاني راح تجيك بنينه. كما قلت لكم 5 مغارف، واكيد الثوم 3 سنات يكونوا كبار. هذه الكميه انا درت لها 3 سنات. اذا كانت الكميه تاعك صغيره نقص الحوايج هذونا. ونحتاجو نص مغرف صغيره تاع راس الحانوت، وشويه تاع فلفل احمر حار. اما اذا كنتي ما تشتيش الحار نحي الفلفل الاحمر الحار. هذو هما المكونات اللي نحتاجوهم. تقولوا لي الملح والكمون راح من بعد نوريكم كيف راح نديروه. هنا درت التوابل، درت الثوم كما راكم تشوفوا، وندير الطماطيش تاعي عادي كلش فوق بعضها. كما شفتوا لا كوكوط تاعي راني حاطتها قدامكم نوري لكم. درت الزيت ومن بعدها نخلط مليح. وعلاه؟ باش نفتحوا هذيك الطماطيش اللي درناها نخلطوا مليح بهذيك الطماطيش، نتاكد باللي راها كامل نتحلت في هذاك الماء. ومن بعدها نسكروا عليها لا كوكوط تاعنا، نسكروا عليها مليح، ونحطوا الصفاره ونخلوها على نار تكون قويه قبل. ومن بعد نحسبوا لها ان نخلوها تصفر. كما تصفر نقصوا النار ونحسبوا لها مده 45 دقيقه. كي تكمل هذيك 45 دقيقه راها اللوبيا تاعنا تكون وجدت. ها هي انا كملت 45 دقيقه، فتحت لاكوكوت قدامكم، معناها ما نقصت ما زدت. كما راكم تشوفوا تلقاي اللوبيا نتاعك طايبه زبده، وتلقاي هذاك المرقه تاعها خاثره كما يحب الخاطر. كما تشوفوا تجي مجمره روعه. كما راكم تشوفوا المقادير اللي وريتهم ما زدت عليه ما نقصت، واللون تاعها جاء احمر وزين. اللوبيا هذوك الحبيبات كامل طابوا مع بعضهم، والمرقه تاعي جات خاثره. اللي تحبها تكون خفيفه سخني الماء وزيدي لها. لو كنتي تحبيها ثقيله كما راكي تشوف فيها راها كما هاك، راها كما نقولوا راها قد. انا من الاحسن تخليها كما هاك. كما راكم تشوفوا هذه اللوبيا. ومن بعدها انا في هذه بعد ما طابت راح نزيد لها الملح حسب الذوق اكيد وحسب الكميه، وراح نزيد الكمون. انا نزيدهم في اخر مطاف كما نقولوا بعد ما تطيب وتكمل كامل العلاه. لانه الملح اذا زدناه في البدايه راح ما يخليش اللوبيا تاعنا تطيب، والكمون راح اصلا تروح البنه تاعو، وفوقها راح يعطينا واحد اللون اسود في المرقه.
ما احنا نجنبوهم نخلوهم لاخر حاجه. وكما راكم تشوفوا هاني نحط فيها في صحن التقديم. شوفوا شحال مخاطره وشحال اللون تاعها يشهي، روعه. ومن بعدها قدمتها كما راكم تشوفوا، درت عليها شويه زيت زيتون من الفوق كيفاه داير. وكما انايا نحب نزيد لها شويه ذره تاع كمون من الفوق. وشوفوا اللون تاعها جاء روعه، جاي احمر على اورانجي شهي. واكيد مع هذا الجو البارد ومع اللوبيا راح نرافقوها بالمطلوع سخون كيفاه داير، مع شويه تاع حرور. راكم تعرفوا انا الحرور هذا كنت شاويات، وهذاك الفلفل التونسي مشاوياته ومنقياته ودايرات في بورتمونجي ودايره عليه شويه زيت زيتون ونخبيه في الثلاجه نتاعي. كما راكم تشوفوها هنا واجده اللوبيا خاثره ومجمره واللون تاعها يهبل. والبنه ما نحكوش كامل، هذه البنه حنخليها لكم نتوما كي تجربوها راح ترجعوا في التعليقات وتقولوا لي، واكيد تعجبكم. والحاجه المليحه في هذه الوصفه انه اذا كنت نسيتي انك تنفخي اللوبيا نتاعك في الليل، في الليله ما قبل، هنايا راح تطيبيها ليه تنوضي ولقيتي روحك نسيتي ما نفختيهاش، ثمثم نفخيها طيبيها تكون واجده. وهذه هي، وتجي بنينه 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 روعه، وتجي طايبه ما تخافيش كامل منها وتقولي راح ما طيب ليش، راح تبقى لي الحبات هذوك يابسين. لا راح تطيب لك كامله زبده على بعض. واكيد ترافقيها مع المطلوع من الاحسن، ولا ما كان ما ماكش ديري في المطلع الخبز راه ثاني يكفي ويوفي. هذه هي وصفه تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما نكونش كثرت عليكم الهضراني على بالي كل مره نقول نقص الهضره ونلقى روحي فوت روحي في الهضره. لا غالب ما عندي من ندير، نتوما حباباتي وانتوما صاحباتي ونحكي لكم ونحب نخاطري عليكم. كما راكم تشوفوا انا ما نكذبش عليكم، انا مشهيتني. يعني نعاود اني ديجا كليتها بصح راني نعاود فيها وراني مشهيتها. ما عليا ذكر نقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، ما تستناوش انكم تفعلوا الجرس باش كي توصل لكم باش كل ما نحط فيديو جديد يوصل لكم. وما تنساوش انكم تخلوا لي جام باش نعرف روحي باللي راني نعجبكم. وخلوا لي تعليقات زينين كما نتوما. وما عليا ذكر نقول لكم باي باي، وتهلاو في روحكم، تلاقوا في فيديو الجاي. باي.